مع التمرين 6 من سلسلة الشغل وطاقة الوضع التقالية. عندنا تما موضوع كيقول ينتقل جسم صلب اس كتلته ام. إذا ندور المعطيات ام كتساوي 400 غرام فوق مدار. إذا ام كتساوي 400 غرام 400 غرام فوق مدار أ بي سي دي يتكون من جزء مستقيم أ بي كتساوي 3 متر، و ار الشعاع ديال المسار الثاني بي سي دائري الشعاع ديالو 50 سنتيم، و سي دي الطول ديالو 2 متر مستقيم كتساوي 2 متر. نطلق الجسم اس من موضع أ بدون سرعة بدئية. إذا في أ كتساوي 0 متر سهول موازاة. نهمل الاحتكاكات. إذا على جزء أ بي سي غياب الاحتكاكات. المعطيات مهمة دونها عندك باش كتبقى مرتاح من بعد. نختار او بي بي كتساوي 0 عند الموضع السي. إذا او بي بي في الموضع السي كتساوي 0. إذا المستوى اللي كيمر من المستوى الأفقي اللي كيمر من الموضع السي هو الحالة المرجعية ديال طاقة الوضع التقالية حيث أصل الأناسيب. إذا في هذا الموضع زد السي كيساوي متى هو 0. أولا عبر. إذا هنا نعطيكم التبيانة. عندنا واحد الجزء أ بي، من بعد واحد القوس، ثم جزء سد أ بي سي. إذا عندنا هذا دائري الشعاع ديالو هو ار. هذا أ بي. هنا عندنا واحد الزاوية 60 درجة، وهذه عندنا هنا زاوية ديال 30 درجة. إذا قلت التبيان رسموها بعناية كبيرة لأن هي اللي كيكون فيها المعلومات الكبيرة ديال الحل. منها كتجيبو الحل. أولا عبر عن في بي سرعة اس في الموضع بي بدلالة جي، و أ بي وسينوس سي واحسب قيمتها على حساب السرعة في واحد الموضع. على حساب السرعة حنا الآن في دراسة ديال الطاقة الوضع التقالية والشغل وداكشي. إذا شفنا بأن عندنا واحد المبرهنة مهمة اللي كترتبط بين أشرار القوى وما بين الطاقة الحركية. وإلا عرفنا الطاقة الحركية في شي موضع نقدر نحسب شكون كنقدر نحسب سميتها السرعة في ذاك الموضع. إذا الآن ما بين أ و بي قاص باش نختار أنا الموضع اللي غنطبق فيه مبرهن الطاقة الحركية. إلا كنت غادي نحسب شي مقدار عنده علاقة بأو سي بحال السرعة ولا الكتلة. إلا كنت غنحسب شي مقدار اللي عنده علاقة بأو سي، إذا خصني داك الموضع اللي غنختارهم يكون بعدا عارف السرعة في واحد الموضع، واحد منهم يكون عارف فيه في. ومن بعد هذا الشيء هو أنني نكون قادر نحدد القوة اللي خاضع لها الجسم بين هاد الموضعين، وأكثر من هذا قادر نحسب الشغل. إذا الآن أنا باغي في النقطة بي هنا باغي نحدد في بي. إلا اخترت النقطة أ، واش عارف في أ؟ عارفها، ها هي بدون سرعة بدئية مزيان. واش عارف القوى اللي كيخضع لهم الجسم هنا ما بين هاد الموضعين هاد؟ مزيان. كنعرف بأن خاضع الوزن ديالو بي، وعندي الكتلة، وعندي شدة الثقالة جي كناخدوها مع السلطة 8 في جميع هاد التمارين هادي. السلسلة كلها ناخد جي كتساوي السلطة 8. إذا نعرف شدة الثقالة، عارف الوزن بي، وعارف بأن الحركة هنا كتم بدون احتكاك. إذا الشغل ديالها يكون كيساوي 0. نقدر نطبقو مبرهن الطاقة الحركية. بهذا التحديد أولا قال لك عبر عن إيجاد تعبير في بي بدلالة جي و أ بي و سينوس جي و أ بي و سينوس ستين. إذن خلال الحركة على الجزء أ بي يخضع الجسم لي. حقنا أول حاجة كنجبدو القوى لي وزنه بي، بما أنه كيتحرك فوق السطح تأثير السطح إذا حسب مبرهنة الطاقة الحركية لدينا. إذا أو سي في النهائي أو سي بي ناقص أو سي أ كتساوي الشغل ديال بي ما بين أ و بي زائد الشغل ديال ار ما بين أ و بي. بما أن الحركة على الجزء أ بي تتم بدون احتكاك، فإن إذا الشغل ار ما بين أ و بي غيساوي 0. علاش؟ لأن ار عمودية على السطح. في حالة غياب الاحتكاكات كتكون ار عمودية على سطح أ، و
نعلم أن الشغل ديال الوزن ب شفناه وقلنا أمر بسيط هو زائد أو ناقص. إذا الجسم هنا نازل، إذا هو ام في جي في اش. شنو هي اش؟ اش هي فقط الارتفاع ما بين الموضع البدئي والموضع النهائي. إذا اش هي هذه الارتفاع ما بين أ و ب. ركز مزيان، كيبان لك بأنها عندها علاقة بهذه الزاوية، هي الضلع المقابل. قلت غير يكون عندك الضلع المقابل، كتكون ذاك الضلع المقابل كيساوي الوتر في السينوس. إذا الوتر هو أ ب والسينوس ديال هذه الزاوية. إذا ومن خلال الشكل عندنا اش كتساوي لنا هي المقابل، إذا غتكون كتساوي الوتر في السينوس. إذا كتساوي لنا أ ب سينوس 60. إذا العلاقة تصبح إذا الشغل ديال الوزن ب ما بين أ و ب كيساوي لنا هو ام في جي في أ ب سينوس 60. إذا ولدينا او سي أ كتساوي واحد على جوج ام في أ وكان، وبما أن في أ كتساوي صفر فإن او سي أ كتساوي صفر. إذا في أ منعدمة لأنها تلقب تنصر عطائية، إذا الطاقة الحركية في ذاك الموضع صفر. و او سي في الموضع ب تساوي واحد على جوج ام في ب وكار. إذا هاد العلاقة هادي شنو غتصبح؟ إذا شنو غيولي عندنا؟ واحد على جوج ام في ب وكاري ناقص صفر كيساوي لنا الشغل ديال الوزن هو ام جي في أ ب سينوس 60 زائد صفر. إذا الآن غتولي عندي هنا خصها زد ام، من هاد ام هادي غتمشي مع ام هادي، وهاد الجوج تطلع لهنا وندير الجذر. إذا في ب شوف مربع ندوزها لجوج غتولي هي جوج جي في أ ب سينوس ديال 60، ومن بعد نحيد هاد المربع هذا وندير هنا جذر. هذا هو التعبير ديال في ب ديال جي و أ ب سينوس ديال 60. الآن حساب أ في ب، حساب في ب غتطبق القاعدة دي. في ب غتولي كتساوي الجذر ديالها جوج 9.8. المسافة أ ب راني سجلتها 3. كتلاحظوا باش كنجمع المعطيات كيولي ساهل أنني نلقى القيم ديالهم في التطبيق العددي في سينوس ديال 60. إذا في ب غنلقاوها كتساوي القيمة 7.1 متر بار سكوند. 7.1 متر سكوند موان زيرو. هذه هي قيمة السرعة عند نقطة. الآن قال لك احسب طاقة الوضع الثقلية في كل من الموضعين ب و سي. إذا حساب او بي بي في موضع ب و سي. نبداو في موضع نكتبو التعبير ديالها. إذا أنا ما كتغير غير الزد نكتبو نلقاو التعبير العام عاد نحددو الحالة الأولى والحالة الثانية. نعلم أن او بي بي تساوي ام جي زد ناقص زد زيرو مع. إذا الآن زد زيرو هي الزد ديال الموضع سي. إذا سي هذا هو اختاروه، هذا المستوى هو الحالة المرجعية. هذا هو الحالة المرجعية. وقالوا لنا أصل المعلم، هذا الأصل ديال المعلم. إذا بغينا نديرو هنا واحد المعلم، واحد المحور أو زد، قالوا لنا الأصل ديالو هو سي نت. إذا هنا صفر مع زد زيرو هي الزد ديال النقطة سي، وزد النقطة سي قالوا لي في التمرين بأنها هي أصل المحور الأناسيب. إذا هو صفر. و إذا هنا إذا او بي بي غتصبح هي ام في جي في زد ناقص صفر، يعني كتساوي ام في جي في زد البلاصة فين كاين الجسم. هذا التعبير العام. الآن نمشي للحالة الأولى في موضع بي. في هذا الموضع بي لدينا زد اش كتساوي. إذا هذا خص نبحث عليها. زد اش كتساوي؟ زد نقطة بي راه هو هذا ديال الإسقاط هذه. إذا هذه هي زد ديال النقطة بي. إذا هاد زد نقطة بي مادام أن هذا المحور ما عندهاش مدرج، إذا خصني نلقى عندها علاقة بشي زاوية، إذا ننقلها لهنا.
اللي كتبان هي هادي. إذا هاد المسافة هادي راه هي المسافة هادي. هاد اش هنا راه هي زد بي لأنها جات فوق المعلم. وهادي اش كتساوي؟ كتساوي هاد المسافة هادي اللي هي الشعاع من هنا حتى هنا الشعاع، نحيد منه هذا اللي كيمثل الضلع المحايد هاد الزاوية. إذن زد كتساوي اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ا قلنا هو الشعاع من هنا حتى هنا نقص منه هذا ناقص قلنا على شنو هو المحاذي لهاد الزاوية. إذا المحاذي غنقول لك المحاذي قول لي بأنه كيساوي الوتر في الكوسينوس. المحاذي كيساوي الوتر في الكوسينوس. إذا الوتر شكون هو؟ هو هذا. إذا هذا هو الشعاع حتى هذا ا. هذا الوتر هو ا. هذا المحاذي غيساوي لنا الوتر اللي هو ا نضرب في الكوسينوس ديال 30 ناقص ا في كوسينوس 30. هذا اش كتساوي لنا؟ ا راه عامل واحد ناقص كوسينوس 30. إذا نعوضو هنا. إذا او بي بي الموديل بي غتساوي لنا ام في جي في ا عامل واحد ناقص كوسينوس 30. إذا كتساوي لنا الكتلة الجسم هي 400 غرام، إذا 0.4 كيلوغرام في 9.8 في ار الشعاع هو 50 سنتيم، إذا 50 في 10 ناقص جوج عامل واحد ناقص كوسينوس 30. غتجيكم هي القيمة او بي بي في الموديل بي 0.26 جول. عفوا. إذا الآن حساب او بي بي في الموديل سي. إذا وصلنا بأن لدينا او بي بي في الموديل سي كيساوي لنا ام في جي في زد سي. بما أن زد سي كيساوي صفر لأنه هو أصل المعلوم هو أصل المحور الأساسي، إذا كتساوي لنا ام في جي صفر إذا كتساوي لنا صفر. وكتب طريقة واحدة أخرى بلا ما نحسب نقول غير بأن سي هي الحالة المرجعية إذا التقاطعات التقليدية غتكون فيها كتساوي صفر. السؤال 3 قال لك احسب ولا باستعمال مبرهن الطاقة الحركية احسب الطاقة الحركية في الموضع السي. إذا 3 حساب الطاقة الحركية او سي في الموضع السي باستعمال مبرهنات الطاقة الحركية. إذا مبرهنات الطاقة الحركية غنحتاج فيها جوج حوايج، غنحتاج فيها جوج مواضع. إذا الموضع الأول اللي غنخدم فيه أنا هذا مفروض عليا، إذا هذا باغي نحدد أنا هنا او سي في هذا الموضع. إذا خصني نختار شي موضع آخر يا أ أو بي أو دي اللي يكون عندي عليه معلومات. إذا كان أول حاجة كنشوف أقرب مواضيع ليه. إذا بي واش عندنا عارفين السرعة فيه؟ عارفينها حسبناها. واش عارفين القيمة اللي خاضعة لها ما بين بي و سي؟ عارفينها، عارفين بأن الحركة الجسم غيخضع للوزن ديالو بي وكيخضع لها عند ا، وكتبنا هذا الشيء بأن التماس يتم بدون احتكاك على الجزء أ بي سي غياب احتكاكات. إذا نقدر نخدم بهاد النقطتين هادو. نقول خلال حركة الجسم على مسار ناخذ قيمة بي سي يخضع هذا الأخير اللي إذا قمنا نقدروا نطبقوا مبرهن الطاقة الحركية نجردوا القوى بي وزنه و ار تأثير السطح. إذا الآن نطبقوا مبرهن الطاقة الحركية. نزيد هنا نطبقوا مبرهن الطاقة الحركية. شنو نكتب؟ هنايا إذا نحسب مبرهنات الطاقة الحركية. إذا الطاقة الحركية هو غيمشي من بي لسي، إذا النهائية ناقص البدئية. إذا أو سي في الموضع سي ناقص أو سي في الموضع بي كتساوي لنا الشغل ديال بي ما بين بي و سي زائد الشغل ديال ار ما بين بي و سي. إذا ار عمودية على بي سي لأن الحركة تتم بدون احتكاك. إذا الشغل ار ما بين بي و سي كيساوي لنا صفر. و إذا نحيدو هذه الأش غيصبح أو سي في الموضع سي ناقص أو سي في الموضع بي كيساوي لنا الشغل ديال بي ما بين بي و سي. إذا أو سي في الموضع سي هذه اللي مكتوبة مني كتساوي لنا الشغل الوزن بي ما بين بي و سي ندوز حتى هذا تولي زائد أو سي في الموضع بي. إذا كتساوي لنا الشغل الوزن قلنا هنا كنشوفو الجسم صاعد ولا نازل. إذا نازل غتكون ناقص ام في جي في اش ما بين بي و سي زائد أو سي في الموضع بي هي 1 على 2 ام في في بي مربع.
كتساوي لنا ناقص ام في الجي اش ما بين بي و سي هي هادي اللي شفناها قبيله. هاد الارتفاع على شنو قلنا كيساوي لنا ار ناقص هاد الدلع المحالي اللي هو ار في الكوسينوس. اذا اش ما بين بي و سي راه حسبتها قبيله، حسبناها لقيناها هي قلنا ار عامل واحد ناقص كوسينوس 30 زائد واحد على جوج ام في زد بي أس 2. التطبيق العددي غنلقاو بأن أس سي موضع سي كتساوي لنا ناقص ام هي 400 إذا 0.4 محولها للكيلوغرام 9.8 في ار هي 65 إذا نحولها غتولي 0.50 عامل واحد ناقص كوسينوس 30 زائد واحد على جوج في ام هي 400 غرام نحولها غتولي 0.4 في في بي حسبناها قبيله حسبتها السؤال السابق 7.1 مربع. نمسح هاد الشيء باش نشوش لكم. إذا القيمة غنلقاو بأن أو سي في الموضع سي غتطبق العددية غتلقاو بأن أو سي في الموضع سي كيساوي لنا 10.44 جول. 10.44 جول. مع السؤال 4 قالك إذا كانت سرعة الجسم اس في النقطة دي منعدمة احسب شغل قوة الاحتكاك بين الموضعين سي و د. إذا عطاونا السرعة هنا في دي كتساوي صفر وكنعرفو الطاقة الحركية في الموضع سي، نطلبو لي الشغل ديال القوة اف هنا. إذا عندي معلومات الطاقة الحركية والسرعة ومطالبين لي الشغل، هنا كندوز بمبرهن الطاقة الحركية. إذا كتبوا لنا 4 حساب شغل القوة اف حساب شغل اف خلال الانتقال سي تي. إذا يخضع قلنا دائما كنرجعو القواعد كنطبقو مبرهن الطاقة الحركية. يخضع الجسم خلال حركته على مسار سي دي ل بي وزنه و تأثير السطح. إذا حسب مبرهنات الطاقة الحركية لدينا غنديرو مبرهن الطاقة الحركية بين سي و دي. إذا غادي تكون الطاقة الحركية النهائية الطاقة الحركية في الأول إذا أو سي في النقطة دي ناقص أو سي في النقطة أ تساوي الشغل ديال بي زائد الشغل ديال ار. إذا الحد الآن لازم مغاديش القوة اف، حنا كنعرفو بأن القوة اف مخزونة في ار. إذا هاد ار كنفككوها جوج قوى ار ان و ار تي ولا اف. إذا كتساوي لنا الشغل ديال الوزن بي زائد الشغل ديال ار ان زائد الشغل ديال القوة الاحتكاك اف. هاد ار كنفكوها لار ان و اف. هنا دائما الشورى ما بين سي و دي سي و دي سي و دي سي و دي سي و دي. إذا بالنسبة لار ان عمودية على السطح، ار ان عمودية على السطح، إذا الشغل ديالها كيساوي صفر. كتساوي لنا هنا غادي نفكك. إذا ار ان عمودية على السطح الشغل ديالها صفر. الوزن بي بما أن السطح هنا أفقي والوزن بي دائما رأسي، إذا بي متعامدة مع السي دي إذا الشغل ديالها كيساوي صفر. إذا بقى الشغل القوى اف غيساوي لنا اف سلمي سي دي. نكمل هنا. اف سلمي سي دي إذا وعندنا أو سي أ ولا أو سي دي كتساوي صفر. إذا هادي كتساوي صفر. علاش؟ لأن أو سي دي ناقص أو سي
إذا الجسم كيوصل السرعة ديالو في النقطة دي منعدمة، إذا الطاقة الحركية في هذه النقطة تكون هي صفر ناقص أس سي موديل أ. فهنا ما حتاش نفكك لأن ما مطلوباش مني القوة، مطلوب مني الشغل ديال القوة اف، تنخلي التعبير ديال اف الشغل. هنا غندير دبل في ديال اف بين السي و دي. إذا هنا كيبان لنا الشغل ديال اف هو ناقص الطاقة الحركية في الموضع ماشي موضع أ، هنا أس سي في الموضع دي ناقص أس سي في الموضع سي. هنا نوضع الطاقة الحركية ما بين سي و دي، إذا أس سي في الموضع دي ناقص أس سي في الموضع سي، هذا أس سي في الموضع سي. إذا من هنا كنلقاو بين الشغل ديال القوة اف هو ناقص أس سي في الموضع سي. و أس سي الطاقة الحركية في الموضع سي حسبناها لقينا في السؤال السابق هي 10.44 كتساوي لنا ناقص 10.44 جول. هذا الشغل ديال القوة اف. وكتلاحظوا بأنه مقاوم